العراقي. وكان من ممكن ان نشوف فريقين عربيين عم يلعبوا مباراة السوبر كاب، وخطأ كبير من الدفاع الياباني وهجمة للفريق السعودي داخل منطقة جزاء وعرقلة، والحكم السوري محمود العباس عم يحتسب ضربة جزاء بلنتي لصالح الهلال السعودي مع بطاقة ايضا وحمرة كمان. المدافع الاخير يلي كان عم يعمل هالفاول ومنعطف كثير كبير بهالمباراة. عم نشوفه الفريق الياباني عم يتعرض لنكسة كثير كبيرة. عم نشوفوا لسانتوس عم يتعرض لبطاقة حمراء، وستيف بيريمان الموجود مع اللاعبين الاحتياطيين منه راضي ابدا. ضربة جزاء بينالتي لكازويكي تودا المدافع الياباني الاسمر. بطاقة حمراء اذا للمنتخب للفريق الياباني، وضربة جزاء رح تكون موجهة على ماتسانوري سانادا. سانادا اللي عم نشوفه امامنا على الشاشة رح تكون موجهة له ضربة جزاء بينالتي. اللي رح بسدد ضربة جزاء يبدو انه لاعب الكولومبي ريكاردو بيريز رح ينفذ ضربة جزاء، وامال كبيرة معقودة على اللاعب الكولومبي بالنادي السعودي. ضربة جزاء بينالتي عم تتحضر لتتنفذ بالوقت يلي كازوكي تودا عم يخرج ويغادر الملعب. ريكاردو بيريز بمواجهة ماسانوري سانادا. بيريز بيتقدم بيسدد، والهلال بيسجل هدف الافتتاح بهالمباراة 1-0 لنادي الهلال. وريكاردو بيريز اللاعب الكولومبي عم يتقدم 1-0 اذا للهلال السعودي، بالوقت يلي كازوكي تودا بغضب كثير كبير عم بيغادر الملعب. وسايتو ايضا عم يتلقى تعليمات من المدرب بيريمان يلي عارف انه فريقه شيميزو بولس صعب كثير عليه انه يكمل هالمباراة ب10 لاعبين. غير انه المباراة ب10 لاعبين عم نشوف بالاعادة ضربة الجزاء تقدم ريكاردو بيريز، وبالفعل خطأ واضح عم بيكون من اللاعب الياباني كازويكي تودا. البطاقة الحمراء اللي وجهها له الحكم السوري محمود العباس مبررة. 1-0 اذا للهلال السعودي. كانت كثير قريبة انه تصير 2-0. تباطؤ كان كثير كبير من لاعبي الهلال يلي عم بيحاول يسجل الهدف الثاني بهاللقطة، وداخل المنطقة والهلال عم بيسجل الهدف الثاني. ريكاردو بيريز الكاتو عم بيضاعف النتيجة ويعمل الدوبلي بهالمباراة، وعم بيقرب كثير انه يقضي على امال نادي شيميزو بولس انه يفوز بكاس السوبر الاسبانية. والمباراة عم تنحسم بوقت كثير مبكر من هاللقاء. وإلي بالاتشي المدرب الروماني ولاعب نادي دينامو بوخارست الروماني السابق. هدف ثاني لنادي الهلال السعودي بنفس الوقت يلي نواف الطمياط ما زال موجود على ارض الملعب، وإصابة تعرض لها اللاعب الدولي السعودي. وشوفوا بالإعادة مانجوت بيقطع ببراعة كثير كبيرة عن المدافع الياباني، ونواف الطمياط حاول يعمل لعبة أكروباتية داخل المنطقة، ولكن ريكاردو بيريز بيوجه صاروخ من منطقة كثير قريبة على حارس مرمى ماسانوري سانادا. وشوفوا الكاتو من حوالي 6 امتار عم بيسدد هالطابة، وصاروخ أرضي بيتفجر بشباك المرمى الياباني، والثواني عم بتمر أكثر وأكثر. بينما الحكم السوري محمود العباس رح يستعد كورنر لشيميزو بولس. طابة أمامية مرفوعة داخل المنطقة، ورائعة شيميزو بولس عم بيسجل هدف من سانتوس بطريقة رائعة جدا جدا. الفريق الياباني عم يتمكن انه يخلص الفارق بالدقائق الاولى من الشوط الثاني، رغم انه شيميزو عم يلعب بلاعب اقل من الهلال السعودي. عم نشوف رفعة داخل منطقة الجزاء، عم بيكون الدفاع السعودي غايب تماما عن السمع بهالطابة، وسانتوس عم يستغل هالموقف ويسدد طابة صاروخية بشباكه للحارس محمد عيع. بالعادة هالطابة المرفوعة، وشوفوا سانتوس كيف الرقابة كانت غايبة عنه تماما، والتسديدة مركزة راح بتفجر فرحته لستيف بيريمان. 1-2 اذا لصالح نادي الهلال السعودي اللي عم يلعب